سعديه قالت لكم تفي ما كوش محترمين، وسعديه معمره les comptes تاوعها بايناس وبواحد البنت مغربية. ياك ما على باليش شكون اللي يجري مورا البنات المغربيات يا سعديه. مزية المغربية جات فايقه ومرحيه رمات لك الماء يا سعديه، ياك ولا راني نكذب سعديه؟ اذا راني نكذب سعديه خرجي قولي لي راكي تكذبي. المهم راني موجده للعرس غدوه، راني موجده باش ندخل معاهم للبلديه. راني خايفة نروح وما يدخلونيش للبلديه. راني موجده ال S12، هذه الواقع يعرفوها غير الجزائريين. راني موجده ال S12 باش كي نوصل عند البلدية يدخلوني كجزائريه. واذا شكوا لي في هذا ال S12 وقالوا لي ال S12 ما تاكلش، راني دايه بطاقة الدم، دمي جزائري، باش يدخلوني للبلديه نحضر معكم العقود، العقد المدني. راني موجدت لكم ال S12 وراني وجدت لكم ورقة الدم، الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، باش ندخل نحضر العقد في البلدية. راني موجدت لكم les lentilles بالنسبة للجماعة اللي عينيها ملونين، نتوما ثاني نرضوكم، نتوما ثاني نرضوكم. هنروحو نزحفوكم في العرس وما نديرولكمش قيمة. حنا اهل الجد والكرم الجزائريين، حق ربي حنا نرضو الكل ونسعفو الكل. حنا حبيبنا يقعد في حجرنا كي نوضو ما نفضوهش. راني موجدت لكم زوج تاع les lentilles خضرين على حساب عينيكم، للشريفه والسعديه، راني متضامنه معاكم. زدت لكم حتى في ال bleu ciel، خاطرش انا مانيش شايفتكم، انا غير في السوشيال ميديا. في الحياة الواقعية يا الشريفة ويا سعديه راني جايبت لكم زوج تاع les lentilles على حساب لون عيونكم، متضامنه معاكم. وانت يا حبه البنانه يا معمل الزيتون يا الفايح، راني متضامنه معاك. نسيبي شباب ندير لك اخويا، ماشي غدوه راك باغي تسنينا على بنتنا العقد المدني وديري لها الاوراق وديري لها الاقامة. بحاشا اللي ما يتضامنش معاه، ينعل والديك اللي ما يتضامنش معاه، ينعل والدين والديك اللي ما تضامنش معاك. غدوه نلبسها في العقود تاع البلدية. هذه dédicace لنسيبي، هذه spécialement لنسيبي، لنسيبي العزيز. و pour le final حاوجي نجي متضامنه معاكم وما ما ندخلش بيديا فارغين. جبت لكم طقم تاع سيكان وشواويك باش كي تكملوا العرس العقد المدني في البلدية تقطعوا فيا مليح مليح. هذا لا كان عقد بلدي في المدني، في عقد مدني في البلدية. هاني جبت لكم ال cadeau من دروك. ما تقولوش باللي ماني جابت لكم ال perruque تاع العرس، هاني موجده، هاني جايبه تصدامي وجاية. انا نخرج بلا ما نبارلكم، فرد فرد كلب كلب، ياك يا كلاب المشاهدات، يا كلاب الترندات. بالليره التركية حاشا لا نعطيكم الاورو، حاشا لا تشوفوا الدينار الجزائري، يعرفوا قيمتكم. ياك الكود تاعكم التراك، خبروهم التراك شا داروا فيهم، خاطرش عرفوهم كلاب. غدوه غادي نبرح عليكم بالليره، نرجع لكم شوية الماضي الاليم بالليره التركية. غدوه هذه نروح بها بعد العقود تاع البلدية، كي تخرجوا ان شاء الله بربي في البلدية كاين حتى الصرف نعطي بيك لعينيكم ان شاء الله يا ربي بالليره التركية، باش تعرفوا نتوما شكون. ماشي تركيا هجتهم من عندهم، ماشي تركيا هجتهم من راس الخامجه. جاني الحمان، والله لا جاني الحمان. سعديه وخبارك يا سعديه، مالك قبيلة تطردقي كالمايس، غادي نشوفك غدوه كي تطردقي. انا قارع لك surtout انت يا سعديه، راني قارع لك بفارغ الصبر على غدوه. حق ربي كي يديروا ال live كومونتو لهم كاع سعديه، والاخرى كومونتو لها الشريفة اللي حكات على الشرف، وسعديه حكات على الاحترام. هذا غدوه ان شاء الله بربي ال perruque. ال perruque تاع حق العقد. هذا مهرك حبه البنانه، مهرك بالليره التركيه. هذا كود تفهموا غير نتوما السويره. راكم واجدين؟ انا راني واجدة. بطاقة الدم جزائرية باش نعقد للبلديه. les lentilles متضامنه مع سعديه ومع الشريفة. نقعد هنا العرس شحال باقي؟ مازالت باقية 11 ساعة. صاير انا داخلين في 10 سوايع، بقات 10 سوايع للعرس الاسطوري غدوه في البلدية. وها وين وجهي، وها وين وجهي، وها وين وجهي، وها وين وجهي اذا دخلها للبلديه غدوه. انا راكم باغيين تسكتوا لي تمي، لا دخلوني للبلديه غدوه. اذا راكم باغيني نسكت دخلوني للبلديه غدا. اليوم ما نرقدش، اليوم ما يجينيش رقاد. حق ربي. هيا نشوفوا غدوه الشعب الجزائري، غدوه يوم الامتحان، يا تكرموا يا تتسينياليو، يا نديروا عليكم حمله اكثر من حمله شله دبي. غدوه les comptes تاعكم باذن الله تعالى الرحمن، كل ما هو جزائري وعنده النخوه في دمه وجزائري vrai حر ينحي لهم ال abonné غدوه. انا عند كلمتي، مازالني عند كلمتي، ومازالني عند كلمتي نطهرتهم، ومازالني عند كلمتي نحسن شعر زيستي. اذا دخلتها للبلديه غدوه وعقدت لها عقد مدني. توم مسكين رقد باش يروبوزي، باش غدوه ما يخلعش المقص. اني شريت له مقص حاد اختي حاد. هيا كون عند كلمتك ونطهرو توم. انا بروحي راني باغية نخلف له شي ضرابي. ميرسي حبيبتي ميليا. هاي كونوا عند كلمتكم غدوه. قالت لك كيفاش نتاكدوا باش نديروا العقد المدني؟ يديروا live، اللايفات في التبزال والريوق ياك، والمشاهدات يديروهم. ال live ورق عنب وين قاعد يتحكك عليها في الكوزينة يديروا، والعقد المدني ما يديروش، يديروا بالسيف عليه. رانا نقارعوا خويا العقد المدني غدوه. جاتني غير جاتك انت غير العقد المدني ما يديرهاش. خرجت قبيلة سعديه. هذاك وجه التشيواوا. قالكم اذا بدكم يعملوا عقد مدني انت شو دخلكم؟ عقد مدني يعملوه لحالهم، ما تتفرجوا. انا تفرجوا على العقد المدني؟ انت في عقلك ولا ما انت في عقلك؟ نسيت انتي سعديه عقلك في ترمتك، سمحي لي. كيفاش العقد المدني ما نحضرولهش؟ عادل عرفنا من غادي يخرج، قال قبل الزواج عادل يكون في كرشك. الصفاعي ما بعد الزواج حضرنا لهم قبل الزواج، التبزاق، الذل، الاهانة، كلش حضرناه قبل الزواج. العقد المدني ما نحضروش، قال لك قرار شخصي، حاجة تخصو الاثنين. لا لا ما تخصوش الاثنين، مادام رانا نتفرجوهم. العقد المدني خصنا احنا كمتفرجين باش نتفرجوا الحلال باذن الله تعالى. اموت في الحلال. وانا ما قلتي لك شو بموت في اللي يعمل لي الحلال. ربي جابكم رشقه وقت في الجزيريين. شا درتو في حياتكم؟ شا درتو في حياتكم؟ والله حق ربي شراكم دايرين في حياتكم. قالت لك شكون سعديه؟ سعديه اللي خرجت اليوم تحكي على الاحترام. هاو سعديه راهي مقروضه من يدها. غدوه غادي تغبى، غدوه ما غادي تلايم معنا في فناجيل تاع العرس، ما غادي تغسل معنا ماعين، غدوه غادي تبهدلنا مع الضياف. سعديه كي نقرب بالعرس نقرضت من يدها. شتي تبهديلو العام كامل هو وهي تردح في التيك توك، ما نقرضتش من يدها. كي قرب عرس اختها انقرضت من يدها. الشريفة ما بانتش اليوم، الشريفة اللي خرجت تحكي على الشرف. ما بانتش يا اختي، باينة الشرف هرب لها، راهي تجري موراه. داك تجيبو تطلع لنا ال live ولا غسلاتو نشراتو تبريدي لا نسرق لها الشرف اليوم.